البنت دي يا جماعه عملت صينيه نودلز شكلها جامد جدا. اول حاجه جبنا صينيه بايركس ونبدا نحط اول واحده من النودلز والتاني واحده واخر واحده نغرقها بقى بالموتزاريلا يا جماعه. تاني نوع جبنه اللي هو التشيدر اللي لونه اورنج ده توابل. الصلصه دي يا جماعه مش ساده، دي صلصه فيها اوريجانو. ايه رايك في الشكل؟ مروان مش مقتنع ان احنا نحط شويه ميه عشان تستوي، وانا بقول انها مش هتستوي من غير ميه. هم عملوها من غير ميه، هم عملوها من غير ميه، بس انا بقول لك والله لو حطينا شويه ميه هنضمن انها تستوي، فانا متاكده ان الناس هتبقى معايا في البوينت دي ولا اي حد حس بحاجه. انا حسيت بشويه صلصه. السلامي بتاعنا كده ولا شكلها حلو كده؟ بقى شكلها احلى. ده بقى لزوم المطه. دلوقتي بقى هندخلها الفرن وبعد كده هقول لكم اخدت قد ايه بالظبط على درجه حراره 180. وكده يا جماعه بعد نص ساعه بالظبط في الفرن. الله الله. ونغرف لمروان واحده جديده عشان ايه يتبسط. هو ده بقى الكلام. بسم الله. ايه ده حلو جدا، دي من اقوى النودلز اللي اكلتها في حياتي.